حينما إلى هذا الشعار فالحاء، فالحاء أول الحروف في كلمة حرف، حب، حياة، حنين، حق، فهو تاج الأبجدية وبداية كل جميل. فنرجو أن يكون بداية للتعريف بموروثنا الثقافي وللتنمية الحقيقية والإبداع الهادف لخدمة هذه المدينة الراقية وهذا الوطن الأنيق. والحاء، والحاء حرف من أصعب الحروف كتابة في اللغة، لهذا اخترناه رمزا للتحدي والإصرار للرقي بالكلمة خدمة للثقافة وانتصارا للإبداع وتحقيقا للتنمية. أما تقاطع الحروف فيرمز إلى ميزان كتابة الحرف الحاء في خط الثلث العربي، فاخترنا اللونين الأخضر والأحمر تبركا بالعلم الوطني ورمزا للهوية والتقدم والنماء وللحب الصادق والصداقة الحقة. واللون الترابي يرمز إلى لوحدة الإنسانية ولارتباطنا بجذورنا وانتمائنا لتراثنا التاريخي.